اللعيبه يا احمد والتعامل مع المواقف. تمركز سيء للغايه والاداء مهتز تماما. بحس ان كل واحد بيلعب لوحده، كل واحد مفيش خوف على بعض، مفيش قرب من بعض، مفيش مسؤوليه، مفيش تواصل. كل دي اخطاء شفناها النهارده. تمام. يعني كابتن وائل قال كل اللي عنده تقريبا، سيبناه يخرج كل اللي عنده، لكن بالفعل هي حاله صعبه تعانيها الكره المصريه بصفه عامه عزيز في الفتره الاخيره بصراحه حتى نكون منصفين. لكن الاهلي تحديدا كان دائما في يعني له كلمه اخرى عندما يكون الامور صعبه يصل الى النهائي، يكون هناك شخصيه للاعبين، يكون هناك شخصيه للفريق. اليوم حتى في هذه البطوله بصفه عامه في هذه النسخه تحديدا ما زال الاهلي متعثر، ما زال الاهلي يعاني، ما زال الاهلي غير هو، ليس هو الاهلي الذي تعودنا عليه في هذه البطوله. صح. السبب نوعيه اللاعبين، كواليتي اللاعبين، أم أن مستوى الكرة المصرية هي السبب في هذا الانهيار الكبير والبطولات المحلية؟ هناك عدة عوامل. العامل الأول هو غياب لاعبين عندهم شخصية كبيرة يكون يتقمصوا دور القائد. ليس هناك قائد في الدفاع، ليس هناك قائد في وسط الميدان، وليس هناك قائد في الهجوم. تحتاج للاعبين عندهم شخصية كبيرة، شخصية القيادة، ينظموا الفريق. شوف نعيد الهدف الرابح، لو كان ممكن نعيد اللي كان فيه ريد بي، نعيد ما كان رابع. انت خسران 3-2 صح ولا لا؟ طبعا. ولاعب يمرر تمريره في وسط الميدان، وبسهوله يمر في وسط الميدان. شوف هذه الكره الثانيه اولا غياب، لكن اوكي تشتيت من محمد هاني امام. شوف هنا بس تباعد في الخطوط. هنا شوف هنا الاربعه مدافعين مركز، ولكن ما بين الخطوط شوف هنا معلول يغطي، بس هنا اعمل فاول تكتيكي. اعمل فاول تكتيكي بس وتنتهي الامور. اعمل فاول تكتيكي تنتهي الامور. الرقابه يا كابتن وتحركات المدافعين سيئه. شوف في بعض الاوقات لازم تكون ذكي، 3-2 لم تنتهي المباراه، خليتيه يعمل باس، الثاني خلاه يعمل باس، والثاني هذا التسامح. شوف لعيبه مصر ولا الاهلي الان كانت قوتهم في بطوله افريقيا. بماذا لعب كيروش؟ وكان وائل كان موجود معاه. بالمهارات؟ لا. بالتكتيك؟ لا بالتكتيك، ولكن باش بالروح القتاليه. التكتيك الدفاعي المنظم وبالذكاء. يعني هو الذكاء ده اللي انت مفتقده النهارده. احنا اتكلمنا على قوه سان داونز فين يا عزيز؟ هو انت باللي شفناه النهارده في المباراه النادي الاهلي يخسر بالنتيجه دي؟ لا النادي الاهلي ما يخسرش بالنتيجه دي. وائل الذكاء اوكي، ولكن لازم ايضا روح قتاليه ايضا. ايوه، ما انا بقى هي اللي تخليك انه ما تتسامحش مع المهاجمين. أيوة. انت الذكاء بتاعك يا عزيز في الذكاء في التعامل مع المواقف المواقف اللي بتجيلك. شوف هنا وادائك انت انت تبقى ذكي وانت جوه الملعب. يعني كابتن عزيز هذه المباريات المفروض تقسم على جزئيات، لا تلعب بنفس الريتم طوال المباراه. انا عندما اقول بان الروح القتاليه وكل هذا الشيء يبغى لها ايضا تحضير بدني. انا عندما اسمع بان وائل بيقول بان